كتير من ناس وفي اللي قال لي انسي وخلاص وانا اقول لك مش هينفع طب استنى لامتى دي حاجات بتبقى في علم الغيب مع اني عارفه ده كله نصيب لكن مش بعرف انسى معذوره كان بيني وبينه سنين وايام حلوه بين اتنين بقيت مش عارفه مش هينفع طب استنى ليه انت دي حاجات بتبقى في علم الغيب مع ان عارفه ده كله نصيب لكن مش بعرف انسى الأيام عليا مش عارفة بطل أفكر فيه وإن مرة حد سألني عليه بترد دموع عينيا يا رب انت اللي عالي أنا كل ثانية في بعض وبموت ولا عمر ولا أيام بتفوت يا ريت ويبقى فات معذورة كان بيني وبين سنين وأيام حلوة بيحبك هيرجع